استغل الفرصه، محدكم دابا نتوما جيتوا بعدا كاين en tant que des joueurs ديال الفرقه، مزيان. نبداو بالمشكل ديالك انت. عاودي les détails، عطيني، حاول تعطيني les détails باش غادي دقه دقه باش نشرح لك حتى شنو المشكل اللي طاري لك دابا. المشكل كان عندنا في الاول adducteur كما قلت لك. بديتي ب l'adducteur، شداتك بحال pubalgie. شوية باك الكحوب هذه، كنحس شوية بحال ما عرفتش واش psoas واش pubalgie، ما عرفتش، فهمتي؟ pubalgie، شنو كنقولوا pubalgie؟ يعني هو واحد المشكل كيطرا à cause ماشي ديال muscle واحد، كل مجموعة ديال العضلات عندهم علاقة كما قلتي بال psoas، يعني كيكونوا des muscles بزاف كيشدوا في l'insertion هنايا وكيساليو هنايا في ال fémur. هادو غنهضر لك عليهم من بعد. دابا زيد كمل ليا. كما قلت لك، الماتش الاخراني لعبنا، الماتش الاخراني بحال ضربت، عرفتي هذيك ال traitement، ضربت يهمد عليك شوية الحريق وصافي. من بعد صافي بديت كنحس بالام في الظهر، الحوض عندي ما هو صافي، من تما وانا في جهة وحده ولا جوية بجوج؟ بالنسبة لرجلي عندي. لا، هاد الالام اللي كيجيك واش في جوية بجوج ولا جهة وحده؟ لا، كانوا عندي في الاول الالم في الجهة la gauche بزاف. La droite شويه، واخا شويه. صافي من مورا الماتش صافي حسيت براسي ما هواش، قلت شي حاجة عندي في الحوض عندي. مورا طراك هاد المشكل، شنو هو العلاجات اللي تبعتي؟ كنت تبع البروتوكول وصافي ديال l'adducteur، كيما قلت renforcer l'adducteur. صافي انا في الاول عندي l'adducteur، فهمتي؟ صافي من بعد عاد بديت كنحس شوية الظهر عندي ما هواش، بحال الحوض عندي كامل ما هواش، فهمتي؟ خديتي الدواء؟ لا دواء لا والو. خديتي شي anti-inflammatoire، شي حاجة في الاول؟ في الاول كما قلت لك، في الاول باش كان عندي شوية هذاك فولتارين هو اللي ضربت. ملي كتخدم ال renforcement كتحس راسك شوية ولا لا؟ شوية وصافي، ماشي 100%. كيرجع لك داكشي، كيبقى يرجع ياك؟ آه، مرة مرة. انا نشرح لك واحد الحوايج خاصك تعرفها. حنا الحوض عندنا كما كنقولوا هو الاساس ديال كلشي، كيشدوا فيه les muscles بزاف، كيكونوا فيه العضلات بزاف. شي الحوض هو كيجمع اكبر عدد ديال العضلات. اللي قلتي الرومبو ديال الجسم هو الحوض، كيجمع فيه كلشي، العضلات كامل كيتجمعوا فيه. دابا خاصك تفرق ما بين جوج حوايج عندك نتايا، يا اما مشكل بداك بضعف عضلي او باصابة عضليه، خاصك تفرق بين الجوج. دابا كنتي قلتي تبعت بروتوكول، واش البروتوكول اللي تبعتي واش عنده علاقة باصابة عضلية او بضعف ديال العضلات؟ فهمتي؟ حيت درتي البروتوكول اللي درتي ما هواش ما يعطيكش نتيجه، فهمتي؟ دابا اول حاجة خاصنا نعرفوا واش عندك اصابه عضلية او عندك ضعف في العضلات، ديك الساعة غنبداو نحكموا. قلتي لي بعدا كاين بان المشكل عندك بدا بداك القدام وضرك في الحوض كامل، بدا كيضرب ظهرك اللور. هنا فين كندخلوا في ال compensation، يعني ملي كيكون مشكل في عضلة وحده الجسم ديك كيبدا يعوض بعضلات اخرين، مع الوقت هذيك الشيء بغيتي ما يطلع لك فوق جهة الفقرات. ما وصلتيش لمرحلة كيضرك ظهرك من الفوق؟ لا؟ شوية. lombaire بدا كيطلع لك الفوق، voilà، كتسمى compensation، يعني مابقاش هذاك المشكل غير في الحوض تحت هنايا كما قلتي جهة ال pubis، ولكن كيبدا المشكل يطلع لك. هو محني شوية في راح تولي démarrage. Voilà، حيت باقي عندك المشكل في العضلات، باقي العضلات عندك ضعاف بزاف وخاصهم بروتوكول علاجي خاص بهم. وانت يا تبارك الله راك joueur، ماشي انسان عادي. دابا انت راه خاصك اللي قابلك بهذا المعنى. دابا انت joueur ملي كيتبليس كيولي بحال الدري الصغير، خاصو العنايه، ما خاصكش دير les étirements، les exercices بوحدك، خاص يشدك واحد اختصاصي ويتم غادي معاك بالتدرج étape par étape، كما كتشوف في les clubs كبار. ماشي راه اما بدا تخربق بوحدك دير les étirements ولا دير هادشي راه ما وصلتش النتيجه. خاص العضلات عندك يكونوا équilibre ما بين اليمين واليسار، خاص العضلات ديال الحوض وديال ال corps، يعني ال abdominal وال lombaire، خاصهم يكونوا قويين بزاف، راه حيت كما قلت لك كتلعب 90 دقيقة بعض المرات في الماتش، ماشي سهله، يعني خاصك تكون تبارك الله واقف مزيان بهذا المعنى. انا بغيت نهضر على الناس اللي كيوصل رمضان وكيبداو يترينيو الكره نيشان في الجنب ديالك، كنلعبوا الكره، لعبوا الكره، فهمتي؟ بنادم شي عام ولا عامين هو جالس الخدمة وتماره كيجي يبدا كيدخل الكره. انت تبارك الله لعاب وتبليسيتي، يعني انت لعاب راك راك راد البال، الماكلة صحية وداكشي وتبليسيتي. تخيل معايا انسان عادي ما كيتريني ما كيدير والو وغيدخل يلعب ماتش، غتبليسا ولا ما تبليساش؟ 100%. يا اما ياكل في les ligaments croisés، يا ياكل تشد ال pubalgie، طرا لي شي مشكل في ظهرو. الانسان ما عارفش، كنقولوا ليه لا خاصك دير واحد الرياضة، باغي تلعب رمضان كره في رمضان اييه، ولكن وجد دير شوية الرياضة، les étirements، بدا بشوية عاد دخل ال training، ماشي من الاول الكره نيشان. عضلات ما عارفين مساكن والو، ضعاف كلشي ضعيف، وكتبدا تلعب وعاد زيد ضرب هذا يضرب هذا وغادي يزلق على هذا دوك الموجات ما غاديش نهضروا عليهم، خليهم. المهم الوقاية هي اهم حاجة. كاين فرق في الارتفاع ديال الحوض، يعني عندك هنايا واحد الميلان، يعني الجهة ديال عضلات ديال واحد الجهة ضعاف والعضلات ديال واحد الجهة قويين. هذا الاول، يعني غنلقى عندك مشكل غير ماشي غير في les muscles ديال pubis، يعني les adducteurs، راه غنلقى عندك مشكل حتى في ال psoas iliaque لاعب لك دور كبير، هذا خصو يتعالج. عندك psoas iliaque، وعندك واحد العضلة هنا كتسمى ال quadratus lumborum، كتشد في الجنب هنايا، هي عندك فيها مشكل. وعندك العضلات الداخلانيين ديال ال abdominal فيهم مشكل، فهمتي؟ يعني المشكل عندك اللي جينا نركزوا لك غير هنايا ما وصل معك حتى نتيجه. وانت حتى في البروتوكول العلاجي ديالك لو بقيتي مركز ليا غير لتحت ونسيتي الفوق ما وصلتي نتيجه. هذا الاول. كاين شوية تكلسات عظميه كتسمى، كما قلت لك قبيلة هنا راه كيبانوا تكلسات، هنا جيت ال sacro-iliaque هنايا حتى جيت ال fémur هنايا. ولكن هادشي ما نقولوش مع l'âge وداكشي، حيت راه تبارك الله joueur وكتلعب. يعني هادشي كما قلت لك قبيلة قدر شوفوا مع الطبيب عندك يدير لك تحاليل، شوفوا هادشي واش عنده علاقة بالكالسيوم ولا شي حاجه. الا ما كانش يقدر كيكون بعض المرات غير مشكل ميكانيكي بكثرة الضغط والرياضة بزاف وال stress، الخدمة بزاف مع ال terrain والخدمة وهذاك الشيء كيطراو هاد المشاكل. يعني الشيء ملي قرينا في ال kiné sport هادشي راه كيطراو هاد المشاكل بزاف، فهمتي؟ يعني ما نخافوش منه. كما قلت لك نزيدو نشوفوا مع الطبيب عاوتاني باش نفيكسيو هادشي. حنا غنركزوا عليه دابا، نركزوا على العضلات باش نقادوهم. نركزوا على ال sacro-iliaque joint، عندك فيه مشكل الحوض، عندك فيه مشكل كبير وغيخلق لك مشاكل الفوق، فهمتي؟ كاين déséquilibre عندك هنا ال sacro-iliaque joint، جيت اليمين عندك la crête iliaque، جيت اليمين داخله شوية عندي، يعني داخله. انت كتلعب gauche ولا اليمين بزاف؟ droite. هادشي علاش عندك la partie droite هنايا دايرة بزاف، la crête عندك داير حيت كدور برجلك بزاف، كدير rotation externe بزاف برجلك. المهم شرحنا هادشي، دابا غنمشيو تطبيقي. هذا النظري دابا. داكشي حاجة اللي كبيرة في ال déviation ولكن تنخدمو عليه. طلع ال sacrum مزيان، كيتموبيليزا مزيان، هبط. عندك مشكل في ال crête، ال ilium هو اللي فيه المشكل هذا. كاين المشاكل كاملين عندك عضليه، ملي تبليسيتي ما خدمتيش مزيان داكشي اللي خصو يدار، ما تبعتيش. هما اللي قلت لك قبيلة هذيك ال quadratus lumborum، هاد العضلات هنا ها هو فين هو. هاد في الجري. في الجري. شويه. ملي كتجري ولا بغيتي تضرب الكره تفرابي ياك، ولا بقيتي جالس بزاف مزيان ما كيضركش ظهرك في الجلوس بزاف؟ يلا كنقلب دابا، جر طلق او جر. هادي ديال الكره، الكره معروفة التشكريف شي، وانت تبارك الله كتريني وانت مشكرف، عندك blocage. اش يكون عندك ال blocage؟ هذا هو المشكل اللي عندكم حتى في l'entraînement دابا، ما كتخدموش شي حوايج خاصك ديرهم ديالك خاصين ما كديرهمش. خاصك تبقى تخدم على ال bassin مزيان، تخدم mobilité articulaire مزيان، تخدم stretching بزاف. وخليك هنا. واش كاين المكان ولا لا؟ جر رجلك عندك، جر رجلك عندك، لا عندك فوق. شو دابا كاين المكان هنا؟ جر رجلك هنا، شوف واش تجي بحال الجهة الاخرى ولا لا. تريزيستي شوية على هاد البلاصة هادي هنا، شوف هنا، هنا كتريزيستي على هاد البلاصة. شوف هنا يدي فين كتدخل، شوف هنا، هنا عندك فيه مشكل بزاف. هنا عندك blocage، كتخدم psoas iliaque. علاش قلت لك انا l'adducteur هو اللي في الاول هو اللي طاح، بقيت خدام على لا، هذا شي خطا، هذا شي خطا. لا، خاصك عمرك ما الجسم عمرك ما تتعامل معاه، ما عمرك تتعامل مع الجسم على انه قطع مجزء، خصوصا ال bassin. شو هذا فين، شو هذا فين هابط، شو هذا فين طالع، شو ال pubis عنده كيف داير، شو هذا فين طالع، شو هذا فين هابط. راه حاط يدي على العظومات بجوج. الفرقة ديال الكره ما بقاش فيها غير ال kiné بوحدو ولا الطبيب ولا l'ostéopathe، كيلعب دور كبير فيها. صافي القضيه. donc عندك حتى مشكل في la crête iliaque. هذا المشكل اللي جاك من هاد العظومه جاك بسبب العضلات، ان وحدين ولاو جارين وحدين ضعاف جارين من جهة اخرى. هذا طالع الفوق، عندك هاد العظم ديال ال ilium، دير هكا rotation كما قلت لك، اليمين عنده طالع الشيء، اليمين الرجل اليمين طالع الفوق، اليسري هابطة لتحت. صبر معايا صبر، غتجي قاصحة شويه لكن صبر شويه. عمر شي واحد خدم معاك بحال هكا؟ هكذا. نفس مزيان، جمع رجليك بزوج، جمع رجليك بزوج. شوف حط رجليك تما بجوج مجموعين، سمعني مزيان اش غدير. شوف كل نفس غديرو، كل حركة غديرها غتلعب دور، ماشي؟ خلينا نركز معاك انا بشويه. voilà، تنفس مزيان، تنفس مزيان، تنفس مزيان. قلنا مزيان دابا، ولكن دابا انا باقي عندك blocage جهة اليسار. شوف هاد اليد فين كتهبط وتطلع، وهادي مبلوكي. عاود شوف هادي فين مشات وهادي فين كتبلوكي. اي وي. المرة اللي كنت غتجيب شي واحد جيبو يكون شوية بين وبين، ما تجيبوش شي تيشبع المشاكل. هو ما كنلعب l'adducteur وجا خدمو غادي يوصلوا لهادشي. هذا هو المشكل، ماشي غير هو، راه اي واحد مريض ملي كيبدا المرض وما كيعالجوش كيولي في حوايج اخرين، يدخل في واحد السلسلة ديال الامراض. طلق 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 طلق، عذبني يا صاحبي. وانت يا خاطري مرتاح. اودي على خاطرك ماشي مشكل، خاصك تتبع تبع شويه، فهمتي؟ خاص اللي يخدم معاك مزيان. بروتوكول. ندير شي وقيته نتاع ما عنديش دير بروتوكول علاجي ديالك، فهمتي؟ شوية د l'arthrose هي اللي باديك في الورك حتى هي نخدموا عليها مزيان مزيان، باش طالع واحد طالع واحد هابط. شوف ال respiration، thorax مع ال diaphragme، نفس مزيان. برافو، مزيان، عاود دابا مزيان، واحد الحركة مزيان. شوف ال diaphragme دابا ولا libre الخدمة ديالو، voilà شوف ال côtes ديالو كيطلعو يهبطو مزيان مزيان، ولكن خاصو خدمة. دابا نعطيو programme ديال l'entraînement خاص بيه، renforcer ال bassin مزيان، les muscles ديال ال bassin مزيان، les étirements ديال ال psoas مزيان، خدم على ال quadriceps مزيان، فهمتي؟ ال quadriceps تا هو نخدمو عليه مزيان، les ischios، يعني la chaîne musculaire antérieure postérieure خصنا نخدمو عليها مزيان، نحافظو عليها. هذا اللي بغا نقول لك. شنو ثاني؟ وقيلا صافي، ياك انت مرتاح بعدا؟ الحمد لله. برافو عليك.